بسم الله الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الله. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة ما شاء الله. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى ما شاء الله. أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى
ما شاء الله. حياك الله، بارك الله فيك. أم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه ما شاء الله. جميل. وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا وأن عليه النشأة الأخرى ما شاء الله. تبارك الله. حياكم الله. وثمود فما وثمود فما وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى. ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. بارك الله فيك. والمؤتفكة أهوى فغشاها فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا
والمؤتفكة أهواب والشام بأي آلاء ربك الله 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 ما شاء الله. الله يزيد الله يزيد. هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة ما شاء الله الله تبارك الله وحياكم الله وإياكم. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد الله أكبر إن شاء الله. أحسن أحسن جميل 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 جميل. حكمة بالغة وما تغني النذر إن شاء الله. ولقد
الله أكبر. الله يزيدك يزيدك يزيدك. حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى مهطعين إلى خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم نوح ففتحنا أبواب فجرنا الأرض عيونا ففتحنا أبواب بارك الله فيك بارك الله في عمرك وعلمك وجمالك. أحسنت يا شيخ. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى
ففتحنا أبواب السماء بماء ما شاء الله ما شاء الله. فجرنا الأرض عيونا فالتقى وحملنا على ذات ألواح فالتقى الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا ولا